عليكم. اليوم غادي ندير واحد الفيديو صغيرة على الكونفيغوراسيون دي كارت ريزو ديال لي ماشين فيرتوال في في ام وير، باسكو بزاف تيتخربقو مع كاين البريدج، النات، الهوست اونلي، امتى نخدم كل وحدة، البرانسيپ ديال كل وحدة. بون الا جينا هنا في ايديت فيرتوال نيتورك، هنا عندي لي في ام نت كريي. الفي ام نت تشوفوها بحال فيرتوال ماشين نيتورك، بحال ان سويتش عندي. بون اول حاجه غادي نجي غندير اد نيتورك غادي ندير في ام نت زيرو. في ام نت زيرو. الا جيت لهنا في ام نت انفورميشن غادي نلقى البريدج، النات، الهوست اونلي. البريدج بلاتي غادي نفتح في الباند واحد الشيما بحال واحد الطوبولوجي. البريدج غتخيلو بحال هاد الطوبولوجي، بحال عندي هادي هي الماشين فيرتوال ديالي. الماشين فيرتوال ديالي هنا في ام نت فيرتوال نيتورك، فيرتوال ماشين نيتورك، بحال هو هاد الفي ام نت زيرو. بدل لا كولور في ام نت زيرو. غادي نكتب نخربق شويه بدلا هنا في ام نت زيرو. مزيان. هنا عندي في ام نت زيرو، هنا هو الروتور، بحال هو الروتور ادي اس ال ديالي اللي كاين عندي في الدار. مزيان. بون هاد الروتور لي في الفي ام في البريدج غادي يكون لي ديريكتومون السويتش ديالي اللي هو في ام نت زيرو، وهاد الفي ام نت زيرو غادي تكون لي لا ماشين فيرتوال ديالي. دونك وبطبيعة الحال الروتور خارج الانترنت. دونك الا كان عندي غادي نشوف الرانج اللي عندي هنا اللي كيعطيه ليا الروتور ديالي. الا جيت للماشين فيزيك غندير اي بي كونفيك. هنا عندي دو كارت. هنا غنشوف لادريس اللي عندي ديال الماشين فيزيك هي 192.168.1.10. دونك الرانج اللي عندي هنا ديال لي زادريس هو 192.168.1.0/24. دونك ملي كنعطي لهاد في ام نت زيرو المود بريدج، اي ماشين فيرتوال اللي غادي تكون ليها غادي تاخد واحد لادريس ديريكتومون من الروتور عندي، سيتادير بحال ليي ديريكتومون، غادي تكون بحال الماشين فيزيك. بون نجيو نجربو هادشي ونشوفو واش هاد الهضره هي هادي اللي كاينه. البريدج غادي ندير بريدج نخليها اوتوماتيك، ولا نسبيسيفي الكارت ريزو اللي كونيكتي. نشوف اش كاين في السيتين. ما كاين والو. ندير ابلي. اوكي. عندي هنا ماشين اوبونتو سيرفر. غادي نجي للسيتين، غنجي هنا كاستم ولا ندير بريدج.
من الأحسن ندير كاستم باش نبقى نخدم نسبيسيفي لا كارت لي بغيت. غادي ندير اوكي. بون غادي نديماري لا ماشين. عندي هنا اون ماشين نوتخ ماشين ويندوز 10. هاد لا ماشين اوسي ليي الفي ام نت 0. بون غادي ندير بوز لا فيديو باش ما تكونش طويله على ما يديماريو لي ماشين. بون كمل. غادي ندخل لا ماشين مود باس. بون كنا هاد لا ماشين اللي هي الكارت ريزو في ام نت 0، ستادير خصها تاخد ادريس ديريكتومون من الروتور ديالي، يعني من الرانج 192.168.1.0/24. غادي ندير اف كونفيغ. بون هنا كنشوف بيان بلا خدات ادريس من الرانج، ستادير 192.168.1.19، يعني نفس الرانج اللي عندي ديال لا ماشين فيزيك. نشوف لوطخ ماشين. ايبيك كونفيغ. بون اوسي لا هادي جو بونس كيعطيها اون ادريس ستاتيك. بون نخليها اوبتونير لادريس ديريكتومون، غادي تاخدها من دي اتش سي بي دي ان اس اوسي. اوكي اوكي. غادي نعاود دابا نجي ندير ايبي كونفيغ. كنشوفو بيان ملي خدات ادريس من الرانج ديال الروتور ديريكتومون. بون ندوزو للمود الثاني اللي هو نات. الى جيت هنا فيرتوال غادي نجي الفي ام نت 0 ندير تشينج سيتين. هنا كنلقى المود نات. نشرحو النات كيفاش تمسح هادشي. نرجع بون ونعاود نابلودي واحد طوبولوجي اخرى. بون النات غادي تكون الطوبولوجي ديالو بحال هكا، يعني عندي لا ماشين فيرتوال اللي هي صافي لا ماشين فيرتوال اللي هي السويتش ديالي اللي هو في ام نت 0 في هاد الحالة في ام نت 0. اي الفي ام نت 0 اللي هي ديريكتومون واحد لو روتور فيرتوال اللي هو اللي غادي يكون لا ماشين فيزيك ديالي. اي لا ماشين فيزيك اللي هي الروتور اللي كيخرجني الانترنت اللي هو الروتور ديال الا دي اس ال اللي عندي في الدار. وي لو روتور est directement l'internet. بون كيفاش غادي نفهموا الطوبولوجي؟
هنا فيمنت بحال عندي واحد لو ريزو بريفي لي عندي واحد لو ريزو بريفي ديالي غادي يكون إلا عطيناه الرانج ديالو هو 192 168 50.0/24. وهنا عندي لو ريزو اللي لي الرانج اللي ديال اللي كيعطيها الغوتور الA DSL هو اللي هنا هي 192.168.1.0/24. سيتادير هنا علاش نسميوه نات، هنا هاد الريزو بريفي ديالي اي ماشين عندها الحق تخرج للانترنت، ولكن غادي تخرج للانترنت اترافير هاد لو ريزو، هاد لو روتور فيرتويال اللي هو غادي يكون في هاد الحاله الماشين فيزيك. اش سيتادير الا عندي الماشين فيرتويال عندها واحد لادريس 192.168.1.2 وهنا هاد الانترفاس اللي ليها غادي تكون عندها واحد لادريس هي 192.168 50.6. إلا جيت لهاد الرانج هنا عندي بوان 10 وهنا عندي غادي تكون بحال غالبا غادي تكون الباسريل هي بوان. دونك اشنو غادي يطرا هنا؟ اي ماشين الا بغات تخرج للانترنت كتعرف حاجه وحده في هاد لو ريزو ديالها، بويسكو هو ريزو بريفي ديالها كتعرف الباسريل باش غادي تخرج. ولكن باش غادي تخرج للانترنت غادي يوقع سكون ابل نات نيتورك ادريس ترانسليشن. النات اللي هو اي ماشين هنا غادي تخرج بلادريس ديال الماشين فيزيك. باش نكونتاكتي واحد لو سيت باغ اكزومبل بغيت ندخل لجوجل الكويري ولا الريكويست ديال الريكويست غادي تخرج بلا ماشين فيزيك. ستادير الا كان شي واحد عندي هنا في هاد لو ريزو وجا دار واحد سكان ديال الريزو ما غاديش يبانوا ليه لي ماشين اللي عندي هنا، بحال بويسك هاد لي ماشين عندي في واحد لو ريزو بريفي غادي تطلع لي سولمون الماشين فيزيك. بون نجيو نشوفو هاد الهضره الغيال. في الغيال غادي نجي ندير النات، غادي نعطيه واحد الرانج، نعطيه باغ اكزومبل 50 اللي قلنا هنا 255 الماسك. بون غادي نجي غادي نونجستري مزيان. غادي نهبطو غادي نجي لا ماشين اللي كندير عليها لي تيست. غادي ندير اف كونفيغ بيان سور مغاديش تبدل. غادي ندخل اون مود روت ندير سيرفيس نيتورك ريستارت. غادي نجي لهادي حتى هي على مترو ديمارا الاخر. غادي نديزاكتيفي لاكارت ونعاود ناكتيفيها باش تاخد لا نوفو كونفيغوراسيون. بون ناط، ولكن هنا كاين واحد المشكل.
سي كو معطيتهاش دي اتش سي بي، دونك هاد لي ماشين مغاديش يقدروا ياخدو دي زادريس من هاد الرانج، بويسكو بحال جيت انا غادي نحط لهم هنا، غادي نحط لهم هنا في هاد في ام نت لاصق معاها، غادي نحط معاها واحد السيرفور ديال دي اتش سي بي، سيرفور ديال دي اتش سي بي هو اللي غادي يبدا يفرق ليا لي زادريس في هاد الرانج ديال هاد الريزو بريفي اللي عندي، بويسكو هاد هاد الماشين اعطيها انا باش تاخد ادريس من دي اتش سي بي، دونك غادي نعاود سيرفيس نيتورك ريستارت، ندير دابا اف كونفيغ، بيان خدات ادريس من 192.168.50.128، الا جيت لهادي حتى هي نعاود اي بي كونفيغ، خدات ادريس من هاد الرانج. علاش بدات من 128؟ نجيو لهنا نشوفو علاش بدات من 128، وانا عطيها لادريس ديال الرانج هو 50. بون دي اتش سي بي سيتين، في السيتين ديال دي اتش سي بي عطيه ستارتين اي بي ادريس، غيبدا يفرق لي زادريس من 128 حتى 254. مزيان. بون الكونفيغوراسيون الاخرى بلاتي باقي ما تيستيناش واش هاد لا ماشين تقدر تخرج للانترنت، دونك بينغ نجرب ان بينغ باب نجرب ان بينغ دي ان اس ديال جوجل، دونك البينغ داز مزيان. نجرب هنا النيت بينغ 8.8 مالادي بينغ تيدوز، ولكن هاد تيمشي بشوية ما عرفتش علاش، معني المهم هو البينغ داز. بون غادي ندوز لا كونفيغوراسيون الاخرى اللي هي الهوست اونلي، دونك الا جيت ايديت فيرتوال نيتورك اديتور، غادي ندير تشانج سيتين، غادي نجي ندير هنا هوست اونلي. هوست اونلي شنو هي اش كتعني؟ غادي نرجع، خصني نحيد هادشي، كون لي واحد طوبولوجي. دونك هوست اونلي ساهله، الهوست اونلي بحال عندي الماشين في الماشين الفيرتوال ماشين، هنا ديما عندي سويتش ديالي اللي هو في ام نت 0، هنا سويتش ليي الفيرتوال روتور، سيتادير هو بحال هو الماشين فيزيك ديالي. بون هاد الطوبولوجي بحال تقدروا تشوفوها بحال ان ريزو بريفي، ريزو بريفي اللي ما عندوش اكسي على برا، سيتادير ما عندوش اكسي مع ريزو اخر، سيتادير ما عندوش اكسي للانترنت، اون بلي جينيرال ما عندوش اكسي مع ريزو اخر. سيتادير الا كان عنده واحد الرانج اللي هو 192 168 نعطيه 50 ديما بوان 0.24، دونك لي ماشين فيرتوال ديالي كاملين غادي ياخدو ادريس من هاد الرانج، غياخدو ادريس من هاد الرانج، دونك يقدروا يكومونيكيو غير بيناتهم. مزيان، نجيو نجربو هاد الطوبولوجي. كاستم هوست اونلي، ديما دي اتش سي بي سيتي كيبدا يفرق لي زادريس من 128،
الرانج واحد اللي عطيه يوز لوكال دي اس سي بي ضروري بويسك لي ماشين عطيهم باش يشدو دي زادريس من دي اس سي بي. ابلاي هنا غادي نجي غادي ندير سيرفيس نيتوركين ريستارت. مي ريستارت اف كونفيغ خدا ادريس بويسك ما شونجيناش الرانج خدا الميم ادريس باش غادي نتيستيو واش بالفعل راه سي ان ريزو لي بريفي. غادي نجرب البينغ السيرفر تاع الناس ديال جوجل 8.8 دونك نيتورك از انريتشابل هي ما عندوش اكسي. غادي نشوف هنا واش بيان خدا حتى هو ادريس الميم ادريس بينغ. غادي نبينغيو لجوجل بينغي غير السيرفر ديريكتومون باش ما تكونش واحد الريزوليوشن ديال تي ان اس. اون فادي نوكيت réponse impossible de rejoindre l'autre destination c'est-à-dire ما عندوش اكسي الا برا مي يقدر يكومونيكي مع هاد لي دو ماشين يقدروا يكومونيكيو بيناتهم بويسكو كاينين في واحد لو ريزو بريفي. بينغ الماشين الاخرى عندها 192.168.128 البينغ تيدوز دونك نجرب البينغ من هنا 168.50.129 بينغ كليرمون تيدوز. مانتونو غادي ندوز واحد ليطاب الاخرى اللي هي سي انا ما بغيتش نفرق دي زادريس من تاع السي بي ستادير بغيت نعطي دي زادريس ستاتيك. نقدر نخلي هنا تاع السي بي ولا نحيد تاع السي بي هادشي تشان سيتين وي نحيد تاع السي بي. دونك لي ماشين عندي ما غيبقاوش ياخدو دي زادريس من تاع السي بي. ندير سيرفيس نيتوركين ريستارت هنا كليرمون ملي جيت لا كارت ريزو اللي لي لهاد لا ماشين التيتاي غيعطيني باقي واحد ادريس ديزاكتيفي لا كارت ونعاود ناكتيفيها. هنا سيرفيس ما ديمار ستادير ما مقدرش ياخد ادريس انا كليرمون ما خداش ادريس يعني بقى بلا ادريس يعني حنا اللي خصني ندخلها ستاتيكمون. هنا باقي غيبقى ديما في ليدونتيفيكاسيون دونك غياخد هاد لادريس هي لادريس ديال الابيبا. ابيبا الى اون ماشين سي سامبلومون الى اون ماشين ما قدراتش تاخد ادريس من تاع السي بي كتاخد واحد لادريس اللي كتسمى ادريس ديال ابيبا. بون نعطيوها اون ادريس ستاتيك من لو ميم رانج اللي عاطينو démarrer des machines virtuelles et un pixel là et te planta. Bon, نعطي ادريس 192.168 من داك الرانج نعطيه باغ اكزومبل 10
طاب دو سون كيدخل الماسك باغ ديفو، صافي هو اللي محتاجين. نرجع لهذا التي دابا نفيريفيو بيان خدا ادريس. هي ما علينا. باقي ما خداتش اون ادريس. نديزاكتيفي لا كارت ونعاود اكتيفيها. نجي لهنا ندير اي بي كونفيغ، دونك خدا لادريس اللي عطيناه مزيان. هنا كيفاش غادي نعطي ادريس ستاتيك؟ غادي نمشي غادي ندير نانو او تي سي نيتورك انترفيسز. غادي نجي لهنا عندي لا كارت ريزو هي او ان اس 33. غادي نجي في بلاصة تاع السي بي غادي نحيدها وغندير ستاتيك. غادي نجي للادريس غادي نعطي 192.168.50.11. اتونسيون الكونفلي دي زادريس الى عطيناه خصنا نردو البال باش ما نعطيوش اون ادريس اللي ديجا تعطات. نجي نيت ماسك وندخل الماسك ديال الريزو، نونجستري سيرفيس نيتوركين ريستارت. جو بونس ما غاديش ياخد لادريس دابا الا لا ريديماريت لا ماشين. هاللي قلت اي بي كونفيغ اف كونفيغ ان اس 33 داون اب سيرفيس نيتوركين ريستارت if config. دونك il a bien خدا لادريس مزيان. غنجرب واش هاد لي دو ماشين كيكومونيكيو. بينغ 192 168 50 10 داز لو بينغ. هنا بينغ 192 168 50 11. بيان لو بينغ داز. اي وصلنا لافان ديال لا فيديو. جيسبر نكون ما طولتش. اي ميرسي.